ايه بتسقعنا ولا ايه؟ سقعنا انا عارفاك وهتفرشي المرتبه وتعالي والحاجات دي. لا لا انا شريفه يا بنتي، ده انا جوزك يا هبله. لا وانا شقتك من جامعه الدول يا حماره انت. ما انا تعالي ما تخافي. ما انت عيانه ولا ايه؟ انت لسه عندك المرض ده؟ قد يمشي كده في الدنيا؟ ايه حد طلقايه في قفاكي ولا ايه؟ انا قلقانه منك. قلقانه؟ ايوه. تعالي قلقانه من ايه؟ ده انا جوزك يا بنت يا عبيطه يا متخلفه. عايز ايه يا سي مهني؟ بس اهم حاجه، اهم حاجه ما تتدلعيش. ليه؟ عشان بس النفسيه بس، معلش. يعني احمدي ربنا ان انا متجوزك بوش امك ده. احمدي ربنا. في ايه يا سي مهني؟ اخدك اصلا كان عليا فلوس فقالوا لي خدها. ازاي؟ وشك يعرف يعني احمدي ربنا. الحمد لله. دلع مش عايز. ليه دلع مرضك؟ معلش معلش عشان بس والنبي عشان معلش. عشان معلش ايه؟ وغطي وش امك ده بالحجاب والنبي. لا اقفلي وشك، مش عايز الحجاب ده يتغطى خالص الدنيا. ليه دي قصه حلوه؟ شيل القصه والنبي. ليه دي جميله؟ يعني هي دي اللي هتحليكي يعني؟ ايوه. هي دي عامله لي ميسي وواقفالي. والله حلو. والنبي تشيليها خلاص اهي. انه وحيات امك الغاليه لا تشيليها خلاص يا راجل اهي. ايوه ده، ونزلي الحجاب على وش امك خلاص. حبيبتي والله يا بنتي. وانت كمان يا سي مهند. ما قلنا بلاش دلع بقى عشان ما انتحرش بقى. خلاص. في ايه؟ خلاص انا هدلع. انا متجوزك عشان روحك حلوه بس، مش عشان حاجه تاني. ربنا يخليك. بقول لك ايه بقى؟ ايه؟ احنا دلوقتي هنرقص. تدلعيني عشان خليك الكاسيت. عايز اغراء. تمام. وتشربي حاجه يا بت. انا عايزه بيري. بيره يا سفله حقيره. معلش انا عايزه بيري. يا امراه يا حقيره يا سفله. ماليش دعوه، جبت البيري. جبتها يا بت، استغفر الله العظيم. اعمل ايه عشان تتدلعي؟ طب فين البيري؟ اهي ثانيه واحده. ايه فين؟ ايه دي؟ ده بلاص. البيره جوه يا بت. طب مخبيه ليه؟ عشان الحكومه يا غبيه. طيب ماشي. خد اشربي. لا لا حرام ما اشربش. ما قلت عايزه ليه يا بنت؟ كده عشان يبقى الموت حلو. طب معلش خدي لك بقين بس. لا لا مش عايزه خلاص. معلش خدي انت بقين وانا بقين عشان اشوف وش امك عدل بس. عشان اشوفك حلوه يعني، نسكر عشان نعرف نتجوز. ليه يا راجل؟ ده انا اموره والله. اموره ايه؟ مش هينفع اخش عليكي وانت بمنظرك ده. انت هتخش عليا اصلا. تعال. بقول لك ايه يا بيت؟ ايه؟ اشغل دلوقتي الكاسيت. ايوه ايوه ما. ايوه ايوه فين استدرجني؟ ايوه انا فاهم. عايز بقى ده، عايزك تغريني. ايوه طبعا. عشان نفسي تتفتح عشان ايه؟ ليله الدخل ان شاء الله. تمام. حاضر. اغراء بقى. اغراء. شغل يلا انت بس الكاسيت. يلا يا بيت. يلا.